أقول المملكة تنعم تحت ظل سلمان، عز وفخر يا مملكتنا الحبيبة، يا قبلة الإسلام يا عز الأوطان، يا راية التوحيد عزنا وهيبة، مهمنا الحوثي ولو كان ما كان، النصر قادم بالليالي القريبة. مهمنا الحوثي ولو كان ما كان، النصر قادم بالليالي القريبة، ناطع على رؤوس العدا سر وإعلان، واللي نبى برادة الله نجيبه. أبيات فعلا قالها ولد عيفان، عز وفخر يا مملكتنا الحبيبة. هذه أبيات قلتها في اليوم الوطني قبل كم، والله إني سويت بس بيتين يعني. فالقصص كان يتكلم أخوي